من براحة بن بحر في أسواق المباركية. نحييكم مشاهدينا أجمل تحية عبر الفضائية الكويتية من هذا المكان التاريخي والتراثي في دولة الكويت. حياكم الله معنا مشاهدينا، إن شاء الله تاخذون وقت ممتع في هذا المكان اللي دائما يجمعنا مع إخواننا المواطنين والمقيمين وزوار أسواق المباركية، خاصة وإحنا موجودين في براحة بن بحر بصحبة زملائي منال العمران ونجيب القحطاني. مساء الخير منال ومساء الخير نجيب. حياك الله، مساء الخير، مساء النور والنوير على متابعينا الكرام، مشاهدينا الأفاضل، مشاهدين القناة الأولى من تلفزيون دولة الكويت الفضائية الكويتية. نطلع عليكم كل نهاية أسبوع وكل يوم بالتحديد من الساعة 8 للساعة 9 بحلقات جديدة ومميزة من برنامج أسواق المباركية يتخللها لقاءات مع الضيوف، فرق شعبية ومسابقات مع زميلنا نجيب القحطاني. مساء الخير يا نجيب، مطول الغيبات يا ابو القناين. حياك الله زميلتي منال، مساء عليك بالخير ومسي على السعد ومسي على المشاهدين الكرام اللي يتابعونا دائما في هذا البرنامج المميز من ساحة بن بحر وأسواق المباركية. مثل ما احنا عودناهم كل يمعة في هذا المكان من الساعة 8 للساعة 9 فقراتنا الجميلة الحلوة. اليوم معنا فرقة الماس، راح نستمتع في أسواق المباركية بالإضافة إلى مسابقاتنا ومبلغنا الكاش اللي ياخذونه متسابقين نعطيهم من هذا المكان من سوق المباركية وساحة بن بحر. نعم، عموما مشاهدينا احنا متواصلين معاكم من هذا المكان التراثي والتاريخي في دولة الكويت. بعد هالفاصل هذا راح نروح إلى فرقة الماس للفنون الشعبية. يا شيخ صباح الأحمد، خطاك السو أميرنا والسنة. يا شيخ صباح الأحمد، خطاك السو أميرنا وخطاك السو. يا شيخ صباح الأحمد، خطاك السو أميرنا والسنة. خطاك السو أميرنا والسنة. أو ترجع لنا سالم يا أبو ناصر، لأرض الوطن والشعب لك ناصر. لأحمد خطاك السو أميرنا، أو ترجع لنا سالم يا أبو ناصر، لأرض الوطن والشعب لك ناصر. يحميك يا شيخنا بارواحنا نفدي. وانت الحكيم، انت العزيز الوالد، انت الكبير، انت الامير القائد. يا شيخ صباح الأحمد، خطاك السو أميرنا والسنة. يا صباح الزنا نرجيف،
ويا صباح الزنا نرجيه ويا علي العين ما تبكي ويا علي العين ما تبكيك ولا يغير علينا فيك ولا يغير علينا فيك وعسى ديار الصباح الريف وعسى ديار الصباح الريف وتقوى والعدو ضعيف وتقوى والعدو ضعيف ودار سلوى من هلا ودار سلوى من هلا ومعشي صبيان الخلا ومعشي صبيان الخلا وعسى ديار الصباح الريف وعسى ديار الصباح الريف يا صباح الزنا نرجيه ويا صباح الزنا نرجيه ولا يغير علينا فيك ولا يغير علينا فيك السلام عليك يا حبيب الله محمد. عاشوا عاشوا عاشوا. مشاهدينا الكرام تواصلين معك في اسواق المباركي وبالتحديد من ساحه بن بحر، ونشكر فرقه الماس الشعبيه على هالاداء الطيب هذا ومسابقاتنا واسئلتنا حق الجمهور اللي شارك معنا في ساحه بن بحر في اسواق المباركيه. راح ناخذ معنا اول عائله موجوده معنا. مساكم الله بالخير، ابيكم لا تطالعوني، طالعوا الكاميرا هناك. مساك الله بالخير. مساك الله. يعطيك العافيه. الله يعافيك. تعرف عليك. حيدي عبد العزيز. تعالوا يمي هني جيريبين عشان تصيرون قبال الكاميرا. تمام، خلكم تعالوا هني، خلكم طالعوا الكاميرا، لا تطالعوني، طالعوا الكاميرا. اول شيء بسالكم سؤال انا، تعالوا يمي. زين؟ زين، انا بسالكم سؤال ولازم تجاوبون عليه. تعرفون الدروازه ولا ما تعرفون؟ ايه. يلا قولوا لي وين الدروازه؟ في عندنا اكثر من دروازه هنا. بالكويت. تعرفون؟ لا. زين بسالكم شنو معنى الدروازه؟ يلا خلكم يمي، تعالوا هني بس شو خلكم. شنو معنى الدروازه؟ في خيارات؟ في اختيارات: الجسر العالي، النفق الطويل، او البوابه الكبيره. واحده منهم صح. البوابة الكبيرة. متاكده؟ شو تقولين؟ البوابة الكبيرة. والله البوابه الكبيره، وفعلا عليكم بالعافيه. هذه مكافاه مقدمه من وزاره الاعلام، مبروكين وحياكم الله. ناخذ المتسابق الثاني، حياك الله. مساك الله بالخير. يعطيك العافيه. الله يعافيك هلا بالغالي. سؤالنا سهل ما يبي له شيء، سؤالنا سهل ما يبي له شيء. متى تم افتتاح حديقة الشهيد؟ تدري في أي سنة؟ في خيارات؟ في اختيارات موجودة أكيد. في مارس 2012 أو في مارس 2013 أو في مارس 2015. واحدة منهم صح. مارس 2015 أكيد. تقريبا. أكيد. ان شاء الله. والله نقول لك إن شاء الله وفعلا تستاهل. ألف مبروك عليك بالعافية. هذه المكافأة المقدمة من وزارة الإعلام. ناخذ العائلة اللي بعدها. مساك الله بالخير. يعطيك العافية. الله يعافيك. خليك منتبه حق الكاميرا هناك، لا تطالعين شوف الكاميرا. تعال شويه هني يمي. زين. حلبة السيارات موجودة في منطقة عريفجان وسهلة ما تبي لها شيء. هي موجودة في وين؟ أي منطقة؟ عريفجان. أي منطقة؟ عريفجان. عريفجان. ممتاز. كم عدد الحلبات اللي موجودة فيها؟ فيها عدد من الحلبات حق السيارات حق السباق. حلبتين، 5 أو 7؟ 7.
متأكدة؟ اي والله 7 حلبات عليك بالعافية، ألف مبروك. هذه المكافأة مقدمة وزارة الإعلام. حياكم الله المتسابق اللي معانا، مساك الله بالخير ويعطيك العافية. يعافيك يا هلا. يعني لازم تجاوب لنا على أساس أنك تاخذ المكافأة المقدمة وزارة الإعلام. كم يبلغ طول جسر الشيخ جابر الأحمد الجابر الصباح؟ هذا الجسر ينطلق من خلينا نقول من الشويخ أو من المنطقة الحرة في منى الشويخ، ويربط مع جسر ثاني اللي يطلع من منطقة جابر الأحمد والدوحة. فهذا الجسر على خطين، ينطلق من المنطقة الحرة حتى منطقة الصبية. تدري كم طول هذا الجسر؟ كم طوله؟ بس أنا أقول لك كم، تدري كم طوله؟ أعطي اختيارات. اختيارات 30 كيلو متر، 40 كيلو متر، أو 36 كيلو متر. 36. متأكد؟ أكيد. شو تقول؟ 36 مع أبوك؟ شو تقول؟ قول استاذ. 36 كيلو أو 30 كيلو 40 كيلو؟ 40 كيلو. 40 كيلو. وش تقول؟ معاه 40 كيلو. 40 كيلو. أنا بشيل 40 كيلو. 36 أو 30؟ 36. أكيد؟ أكيد. يلا ألف مبروك، عليك بالعافية، تستاهل مكافأة مقدمة وزارة الإعلام، عليك بالعافية. مشاهدينا الكرام نطلع فاصل نروح شوف مخرجه وين راح يودينا في أسواق المباركية. أعرض شوارع السوق والذي تعبره السيارات يومياً، ألا وهو شارع الغربلي المشهور، والذي سمي على اسم السيد أحمد الغربلي أحد أغنى تجار السوق.
بين الرجال والياس، وانت السبب يا ابو صالح شسوي به. الله بلادي الله يا بالله وسهلا بكم مشاهدينا، متواصلين معاكم من براحة بن بحر في أسواق المباركية، وهذه الجمعة الأسرية الحلوة في أسواق المباركية من خلال الفرقة الشعبية فرقة الماص، وأيضا زميلنا نجيب القحطاني ولقاءاته ومسابقاته مع الجمهور، بالإضافة إلى الاستديو وضيوفنا اللي بشكل أسبوعي نحرص أنهم أيضا يكونون يتابعون التراث الكويتي. ضيفنا محمد مهدي الرضوي عضو فريق اكسبو 965، مهتم بشغلة تراثية أيضا خذاها وورثها من والده الله يرحمه. معانا أخوي محمد، أهلا وسهلا فيك وحياك الله معانا. أهلا وسهلا فيك سعد وقت معنا.
حياك الله، يا هلا، يا مرحبا اهلا فيك. وسهلا فيك. حياك الله معنا. احنا الشغله الحلوه فيك ان استاذ محمد انك انت ماخذ شغله تراثيه من الوالد اللي هي ايضا شغله تهم الكويت والكويتيين بشكل عام، ودنا نتعرف عليها من حضرتك. الله يعطيكم العافيه، مشكورين على الاستضافه. طبعا انا المهندس محمد الرضوي. انا والدي اول مركب اسنان كويتي، طبعا هو خريج مصر، جمهوريه مصر العربيه، تاريخ 7/6/1949. يا الكويت طبعا رجع اشتغل في المستشفى الاميري. بالمناسبه افتتاح مستشفى الاميري افتتح الشيخ احمد اليابر رحمه الله عليه مع النائب الحاكم اللي هو كان الشيخ عبد الله السالم رحمه الله عليه، ومع ضيوف مدعوين من دوله البحرين، كان الملك سلمان جد الملك الحالي الشيخ سلمان والوفد المرافق. كان في تاريخ 18/10/49، اليوم التاريخ 11/10 عدل، يعني بعد 7 أيام مرور 70 سنه على تاسيس مستشفى الاميري. نعم. فاشتغل في مستشفى الاميري. طبعا مستشفى الاميري ما كان في العديد من الموظفين، يعني اول ما وظفوا فيه الدكتور إيريك بيري انجليزي، وكان فقط من غير اسنان، ما كان في اسنان. سنه 51 افتحوا قسم الاسنان في المستشفى الاميري. هذه بالنسبه للمستشفى. وقلت لك يعني الوالد يعتبر من اوائل او اول مركب اسنان كويتي، وبعدها صار في مركبين. في مركب اسنان وفي طبيب. طبعا هذه وايد يغلطون فيها، يقول لك انا والدي كذا، هذا يقول فلان. في مركب الاسنان اللي هو متعلق بالتجميل وصنع القوالب. نعم. اما دكتور الاسنان المتعلق في الخلع والجراحه والامور الثانيه. اول دكتور اسنان بالمناسبه نمسي عليه الدكتور جاسم محمد حسين العيسى، كان سنه 61 تخرج واشتغل في الاميري، وايضا صار رئيس قسم الاسنان سنه 1972. نعم. وكون حضرتك عضو في فريق اكسبو 965، فاغلب المقتنيات اللي عندك كلها مقتنيات الوالد. نعم. الشغلات اللي اشتغل عليها في موضوع تركيب الاسنان، يعني انا عندي هني قطع من الفضه وقطع من الذهب كانوا يستخدمونها في السابق، اللي بيركب له ضرس فضه، بيركب له ضرس ذهب، هذه موجودين عندنا هنا. كلمنا عن هالمقتنيات الجميله. نعم. طبعا الذهب والفضه كانوا يستخدمونهم، طبعا تيجي قوالب عدله، بعدين هم يصوغونها يسوونها ضرس. اكيد احنا اجدادنا كلهم في عندهم ضروس ذهب كانت. صح. يمكن اذا تتذكر يدتك ويدك اكيد عندهم ذهب، فكان يستخدم حمايه بروتكشن حق الضرس بعد اصلاحه يعني. فهذا الذهب والفضه اللي كانوا يستخدمون في القبل. ايضا في عندنا عده الاسنان. هذا اهم شيء. هذه احدى العدد، يعني هذه اللي تستخدم في التجميل. يعني مو في الخلع هذه التلابتينات والامور الثانيه، هذه عده كبيره تكون، فما جبناها معنا هني، بس صورها موجوده يعني. خلهم ثابتين عندك. نعم. وتكلم عنها. هذه العده تستخدم في صناعه القوالب. يعني الفرش النقط هذه اللي هي العده تصير اللي هي عده تجميل الاسنان وتركيبات الاسنان. طبعا عندنا اول جهاز حفر اسنان. على فكره هذه العده اللي كان يستخدمها الوالد ولا نفسها يعني؟ لا كلها بالظاهر، كلها عدتها مالت العياده كلها احنا جايبينها. حتى القوالب اللي عندي كلها هذا كلها. احنا ما عندنا اولاده، احنا ما شاء الله 10 ولا واحد طيب اسنان، ما شاء الله كلنا مهندسين. الحمد لله. ما اخذتوا مهنه الوالد، لكن ما اخذنا الاحفاد ان شاء الله، الاحفاد طلعوا في عندنا 3 منهم ما شاء الله بس احنا الكبار لا ما طلعنا. اكيد وصلت لك مجموعه من المقتنيات الخاصه في طب الاسنان كنوع من الهدايا من الباحثين بالموضوع من نفس المجال. نعم. انا بس بغيت اذكر بالنسبه حق اول جهاز حفر اسنان الكويت، مو قلنا تاسيس قسم الاسنان صار 51، وهو يعتبر التحول تاريخ الطب بالكويت من 51 وصاعد، لان اسس اول مستشفى او قسم اسنان في مستشفى الاميري. جابوا جهاز حفر اسنان قبل ما كان كهربائي مانيوال، حاطين صورته هناك كذا يحطون الزوم عليه يشوفونه، يشتغل مثل دواسه شلون مكاين قبل امهاتنا ويداتنا. نعم. نفس الشيء يشتغل فيلف البكره ويبدا يشتغل الحفر ويحط. يعني هذا من النوادر. كان منا في 3 قطع موجوده عندنا، وقطعه موجوده كانت في مستشفى الصباح
نعم. انقلوها الحين لمركز طب الاسنان، حاطينها كذكرى، وقطعه خذاها مع الدكتور خالد العكر يوم سووا قسم المستشفى سووا مستشفى الاسنان في دبي، خذاها وياه وتركها ورده. نعم. حلو. عموما استاذ محمد راح نكمل معاك ان شاء الله يعني حديثنا التراثي هذه معاك، ولكن ايضا عندنا فرق شعبيه، فرقه الماس للفنون الشعبيه، وايضا زميلنا نجيب القحطاني موجود في مكان اخر من براحه بن بحر في اسواق المباركيه. بعد الفاصل نروح للفرق. بعد ما غاب وصلني خانت حيله وبعد ما غاب وصلني وخانت حيله وخانت حيله وابو قديله والله وابو قديله عاشوا ايوه سهرنا والملا ناموا وعشاق الهوى هاموا سهرنا والملا ناموا وعشاق الهوى هاموا ومن كثر الفرح خلي يغني لي واغني له من كثر الفرح خلي يغني لي واغني له يغني لي واغني له شبيه الريم وابو قديله الريم عاشوا ايوه وحلف ما يسمع الواشي وشهد دمعه الماشي حلف ما يسمع الواشي وشهد دمعه الماشي لأن الحب يجمعنا يا ويل العادل يا ويل لأن الحب يجمعنا يا ويل العادل يا ويل يا ويل يا ويل عيشون عاشوا ايوه عاشوا سهرنا والملا ناموا وعشاق الهوى هاموا سهرنا والملا ناموا وعشاق الهوى هاموا ومن كثر الفرح خلي يغني لي واغني له من كثر الفرح خلي يغني لي واغني له يغني لي واغني له
وبقديله وبعد ما غاب وصلني خانت حيلي خانت حيله وبعد ما غاب وصلني وخانت حيلي خانت حيله وخانت حيلي خانت حيله وخانت حيلي خانت حيله وخانت حيلي خانت حيله وخانت حيلي عاشوا ويوا عاشوا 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 في اسواق المباركيه، وهذا البرنامج اللي دائما يتميز في لقاءاته وجولاته ومسابقاته، لكن احنا حبينا ناخذ جوله في سوق المباركيه. معنا الاخ حسين من بشت البغلي ومن المحلات المعروفه في اسواق المباركيه. مساك الله بخير، يعطيك العافيه اخوي حسين. الله يسعد مساك، اهلا وسهلا، شرفتونا. الله يسلمك. ودنا نعرف اخوي حسين عن انواع البشوت اللي عندكم، طريقه شك البشت، طريقه الخياطه اللي موجوده. في انواع خلينا نتكلم عنها الحين، احنا دخلنا في شهر 10، لابد ان في انواع عندكم معينه موجوده والوان معينه موجوده للبشوت. طبعا البشوت انت عارف في بشوت صيفيه في شتويه. الحين يعني رايحين ان شاء الله الموسم الشتوي، في عندنا احنا بشوت صناعتنا من خاصه من اوبر باب اللامه. احنا نستورد الغزل وننسجه هنا بالكويت، عندنا مصنع بصبحان. ومن اهم يعني بعد الخياطه المشغل التطريز بانواع المكسر البريسه والمكسر الزري والبخيه. البخيه اللي هي نفس الزري بس من لون البشت تصير يسمونها بخيه، والمكسر اكو مكسر بريسم اللي هو يصير لون البشت، ومكسر الزري خط واحد على طرف البشت، والدربويه الزري الكامل. لو نتكلم عن يعني صناعة البشت، هل يعني تطول فيها تعب فيها جهد؟ لأن تدري كل بشت عن بشت يختلف في خياطته في صناعته في ترتيبه. مثل ما قلت لك طبعا احنا عندنا طبعا عدة مراحل. المرحلة من القماش أول يسمى درج القماش، يعني نعطيه الخياط حسب نوع الخياط. مثل ما قلت لك المكسر يطول حدود اسبوع، في الدربويه يطول من اسبوعين الى 20 يوم حسب نوع الخياط ونوع الزري ونوع الكذا. افضل انواع البشوت؟ افضل انواع البشوت هي طبعا بالنسبه للصيفي النجفي والياباني. الياباني هم في انواع خفيف وثقيل، النجفي يعتبر نسيج يدوي وغزل يدوي، يصير شويه نوعيه غاليه وفاخره. بالنسبه للربيعي في الكشميري، في مثل ما قلت لك اللي عندنا شغلنا النوبر باب اللامه، هذا من الانواع جدا راقيه يعني. والالوان؟ الالوان كثيره، في صباحيه وفي مسائيه، في يعني تلبس الصبح والليل. يعني في الوان مثل الرمادي يلبس من الالوان المميزه تلبس بالليل والنهار، البني المحروق يلبس بالليل والنهار، الاسود ليلي يعني بس بالليل ما تقدر تلبسه بالنهار، الالوان الفواتح حق النهار، في كل وقت له الوانه. اخوي حسين، يعني قبل لا نختم هذا اللقاء، شنو ودك تنصح اللي حاب يشتري له بشت؟ دخل محل ما يعرف، يمكن ما عنده خبره، لكن شنو حاب تنصحه؟ احنا طبعا كل واحد حسب احتياجه، احنا نساله متى بتلبس البشت، بالليل بالنهار المناسبه، واحنا ننصحه بالالوان اللي تناسب الوقت. بخصوص الاعراس؟ الاعراس طبعا ما تعرف عليه اللون الاسود، وطبعا يظل الوان ثانيه مثل ما قلت لك البني المحروق، الرمادي الغامج، ممكن هذه الالوان تلبس بالليل.
الله يعطيك العافيه، عساك على القوه اخونا حسين من بشت البغلي. مشاهدي الكرام، كنا معكم في اللقاء الجميل مع حسين من بشت البغلي. احنا عارفين انه ما شاء الله بشت البغلي يتميز في البشوت والنوعيه المميزه. راح نشوف مخرجنا وين راح يودينا في اسواق المباركيه. شكرا للزميل نجيب القحطاني. متواصلين معاكم مشاهدينا في هذا اللقاء الأسري عبر الفضائية الكويتية من هذا المكان التاريخي والتراثي أسواق المباركية، بالتحديد براحة بن بحر. ضيفنا محمد مهدي الرضوي عضو فريق إكسبو 965. أهلا وسهلا فيك أستاذ محمد مرة ثانية. أهلا وسهلا فيك، حياك الله. أنت حريص تتكلم على الصور اللي موجودة هني معانا، فودنا نتكلم عنها. اي نعم، هذه الصورة اللي موجودة هني توضح افتتاح مستشفى الأميري سنة 18 يوم 18/10 سنة 1949. هذه الصورة اللي شايفينها المشاهدين. اي هذه الصورة يظهر فيها الشيخ أحمد اليابر رحمة الله عليه، ونائب الحاكم كان اللي هو الشيخ عبد الله السالم أيضا، مع وفد الضيف الوفد المرافق من البحرين، أمير البحرين الشيخ سلمان جد الملك الحالي مع الوفد المرافق. يظهر فيها أيضا الشيخ فهد السالم وعبد الله الأحمد، الشيخ عبد الله الأحمد، وعديد حتى المعتمد البريطاني موجود على اليمين موجود فيها. طبعا هذه بالمناسبة 18/10/49، يعني بعد 7 أيام، بعد 7 أيام راح يكون مرور 70 سنة على تأسيس مستشفى الأميري. نعم. ذكرى حلوة. اي طبعا مستشفى الأميري قرر مجلس الشورى أن يبنونه سنة 41، يعني كمعلومة. أي. وبدأوا البناء فيه إلى أن صارت الحرب العالمية الأولى الثانية، فوقف البناء. إلى بعد الحرب بدأوا سووا مرة ثانية وافتحوه سنة 49. نعم. سنة 1955 تكرم الوالد كأفضل مركب أسنان في الكويت. نعم. كلمنا عن هذا. الوالد تكرم 3 مرات، سنة 53 و54 و55. كان أفضل مركب أسنان. يمكن عندنا صورة من الصور موجودة هني، أتوقع هني سنة 55 هذه. خذ صورة فيها ماسك الكاس وكذا. أنا ما جبت الكؤوس ويانا بس صورهم يمكن موجودة. نعم. سنة 55 فاز أفضل مركب أسنان من 53 و54 و55 موجودين مع الشهادات ومع الكؤوس يعني والهدايا كاملة يعني. نعم. حلو. وتكلمنا عن باقي الصور اللي موجودين قاعد نشوفهم مع عندنا أيضا هذه الصورة. نعم. عطنا هذه. الصورة اللي هناك موجودة مع الشيخ فهد السالم رحمة الله عليه. الشيخ فهد السالم استلم سنة 1952 كمدير دائرة الصحة. فمدير دائرة الصحة تناوبوا عليها 3. نعم. اللي هو الشيخ عبد الله السالم من 37، وأيضا من بعده استلم الشيخ صباح السالم، ومن بعد الشيخ صباح السالم سنة 52 استلم الشيخ فهد السالم إلى 59. والصورة اللي حاط الصوب هني؟ الصورة اللي هناك سنة 49 صورة الوالد قدام مستشفى الأميري. يعني هذه صور من النوادر موجودة عندهم هناك في الدار، دار النشر، موجودة من سنة 49 قبل افتتاح المستشفى هذه. يعني هذا قبل افتتاح المستشفى، قبل حفل الافتتاح. نعم صحيح. هني الصورة قلنا مع الشيخ فهد السالم سنة 55. كان الشيخ فهد السالم دائما يحاول يسوي ميتنج، يعني اجتماع ويا الدكاترة وياخذ معهم صور تذكارية، وفي العديد من الصور وياهم يعني. نعم. احنا قاعد نشوف الصورة هذه، ودنا نتكلم على كل شيء موجود عندنا على الطاولة هذه. في عندنا نعم. بننتقل من الصور إلى الأختام. تفضل. نعم. قول لنا هالأختام اللي عندك. طبعا مراحل الأختام بالكويت. أول ما بدأت الأختام كانت حديد. يعني هذا ختم الوالد سنة 49 إلى 53 كانوا يستخدمون الحديد، يعني مطبوع اسمه بس يحط على اسمه هذا. عندنا من بعد بالخمسينات والستينات صار الخشب هذا. طبعا تذكرونه يمكن لحقتوا عليه التعلق كان. وبالسبعينات والثمانينات صار الختم العادي. طبعا الحين بعد حتى اختام ما في، صارت كلها كمبيوترايز يعني الامور يعني هذا. فهذه مرحله الاختام عنده يعني شلون صارت. نعم. وهذا الخنجر اللي هديه كان للوالد. طبعا هذا الخنجر له قصه. يوم من الايام الشيخ عبد الله السالم رحمه الله عليه اتصل على مدير دائره الصحه اللي هو الشيخ فهد السالم، قال له دز لي واحد عندي شويه ضروسي يعني وجع فيهم. فدز الوالد، فراح الوالد شاف الشيخ قال له يحتاج حفر لان يعني يحتاج شغل.
فقال يجيب العده، خذوا الجهاز المتنقل هذا وراحوا ودوا هناك وعالجوا الضرس وركبوا له بداله يعني مكانه ضرس ذهب. فالشيخ عبد الله السالم رحمه الله عليه اهدى هذا الخنجر، هو فتاحه رسائل انجليزيه على شكل سيف على شكل يعني خنجر. فمحتفظين فيها ما زلنا الان يعني. مقتنيات جميله وما زلت تحتفظ فيها لغايه الان. وراح نتكلم عن مقتنيات اكثر موجوده معاك، لكن ننتقل مع مخرجنا الى فقرتنا الاخرى من برنامج اسواق المباركيه. يا نواخذ خذوني معاكم، يا نواخذ خذوني معاكم، ثم اطرحوا بي على مرسى المحبين، ثم اطرحوا بي على مرسى المحبين. يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا هيلا، يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا، على مرسى المحبين، هيلا هيلا هيلا، على مرسى المحبين. يا الحاضرين أنا روحي فداكم، يا الحاضرين أنا روحي فداكم، من عشق مرة ما ينسى حبيبه، من عشق مرة ما ينسى حبيبه. يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا، يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا، اطرحوا بي على مرسى المحبين، هيلا هيلا هيلا، اطرحوا بي على مرسى المحبين، هيلا هيلا. عاشوا ايوه عاشوا. ويا الحاضرين انا روحي فداكم، يا الحاضرين انا روحي فداكم، ومن عشق مره ما ينسى حبيبه، ومن عشق مرة ما ينسى حبيبه. يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا، يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا، اطرحوا بي على مرسى المحبين، هيلا هيلا، اطرحوا بي على مرسى المحبين. شوقي تزايد وانا خوفي عليهم، شوقي تزايد خوفي عليهم، من مراكبهم وغبة بحرهم، ومن مراكبهم وغبة بحرهم. يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا هيلا، يا نواخذ خذوني معاكم، هيلا هيلا. شكرا لفرقة الماس الشعبية، وناخذ مسابقاتنا واسئلتنا حق الجمهور. حياكم الله، تفضلوا. حياك الله، حياك الله. تعال يمي هني، مساك الله بالخير. مسيك بالنور. من وين الله يسلمك؟ من السعودية. والله ونعم، حياكم الله. من المملكة العربية السعودية. أبي تذكر لي 3 أسواق في المباركية واخذ المكافأة. يلا قول. حليم. 1. قصيص. سوق القصيص. 2. الجواب عند سوق الخضرة. عدل.
حياكم الله تستاهلون والله، الف مبروك عليكم بالعافيه المكافاه، حياكم الله. اللي بعده تفضل طال عمرك تفضل. مساك الله بالخير، يعطيك العافيه. عساك تعال يمي هني بس خلي يشوف الكاميرا هني. يعطيك العافيه. الله يعافيك. سؤالنا سهل ما يبي له شيء، باللهجه الكويتيه يقول له تصومع، ايش معناه تصومع؟ الحين مو سالتك؟ قالت تصومع، ايش معناه تصومع؟ سؤال يعني. شنو معناه تصومع باللهجه الكويتيه؟ تصومع، سالتك شنو معناه تصومع؟ يعني سؤال يعني؟ اي سؤال، ايش معناه تصومع؟ ما ادري والله. يعني توهق؟ توهق. اكيد، مو سالتك؟ شنو صار فيك؟ توهقت. شنو صار فيك؟ توهقت. تصومع. يعني تصومع. يعطيك العافيه، عساك على القوه. حياك الله، مكافاه مقدمه وزاره الاعلام، مشكور. حياك الله، تفضلي، حياك الله. مساك الله بالخير. يعطيك العافيه، تعال يمي هني، خليك قدام الكاميرا. سؤالنا سهل ما يبي له شيء. الغوص، اهلنا اخواننا اللي راحوا الغوص يروحون يقعدون 3 اشهر 4 اشهر، لما يصير قفال، شو معناته القفال؟ قفال انهم يرجعون الديره، يقفلون كل شيء ويرجعون الديره. يعني معناته ان من يخلصون من الغوص لمده 4 اشهر الى 5 اشهر يرجعون الديره ويقفلون كل شيء، عدل؟ والله انك تصاجه كلامك عدل، الف مبروك، هالمكافاه مقدمه من وزاره الاعلام، حياك الله. ناخذ المتسابق اللي بعده. حياك الله. مساك الله بالخير، تعال عندي هني، تعال هني شوف الكاميرا هناك، مساك الله بالخير. هلا مساك الله. سؤالنا سهل ما يبي له شيء، ايش معناته التباب؟ اي نعم التباب. شو الكباب؟ بسرعه. اي الكباب. لا مو الكباب الله يسلمك، التباب هذا اسم من الشباب الصغار اللي يكونوا موجودين على اللنج. ها؟ اي ركز معاي ها، ايش معنى التباب؟ هذا مثل اللي هذا طقطق القاعد اللي يتعلمون الغوص، يعني هذا التباب في شباب صغار يودونهم معاهم الغاصه، يتعلمون شلون يسوون الغاصه وشنو دورهم على اللنج وعلى السفينه وشنو شغلهم، يسمونه شنو؟ تباب. شنو يسمونه؟ التباب. والله الف مبروك تستاهل، الف مبروك عليك بالعافيه. ناخذ متسابقه حياك الله، تفضلي تفضلي تفضلي. اخر متسابقه معانا، مساك الله بالخير، يعطيك العافيه. سؤالنا سهل ما يبي له شيء. قبل كانوا عيالنا يروحون يصيدون طيور، شو يسمونه؟ الصيد. صيد. بس لما يقول يلا ها تروح معاي نروح نحبل الطيور، ايش معناته شنو؟ الحبال يسمونه شنو؟ اللي يصيدون طيور قبل شو يسمونه؟ بلا في اختيارات، الحبال ولا ما في الحبال، شو يسمونه؟ الحبال. يسمونه؟ الحبال. والله الحبال عليك بالعافيه، تستاهلين، الف مبروك، حياك الله. مشاهدينا الكرام، شوف مخرجنا وين راح يودينا باسواق المباركيه. حياكم الله مشاهدينا الكرام، ونرد نكمل لقائنا وحديثنا مع ضيفنا السيد محمد مهدي الرضوي، عضو فريق اكسبو 965. حياك الله ابو مهدي، يا هلا ومرحبا فيك. الساعه هذه من 62 من سنه 62 من سنه 62 صار لها تقريبا 58 سنه. عمرها 58 سنه من تاريخ استقلال الكويت. ما شاء الله. اي اول سفير سعودي في الكويت اللي هو الاستاذ جميل الحجيلان. نعم. هذه هديه من عند الوالد. هديه من جميل الحجيلان للوالد، اول سفير سعودي في الكويت. نعم. حلوة. على فكرة أستاذ محمد، يعني هالمقتنيات اللي محتفظ فيها من الوالد خاصة اللي تتعلق في عملية تركيب الأسنان. نعم. يعني المعروف من الأحد للخميس أمس كان هناك المعرض السنوي الرابع لفريق اكسبو 965 وشهد العديد من المؤتمرات والمعارض. هل أنت استغليت الفرصة هذه وأيضا عرضت المقتنيات على الجمهور اكسبو 965؟ نعم أستاذ سعد. طبعا المعرض أول شيء نحيي الأستاذ أبو مالك
محمد كمال مؤسس ومنسق العام للفريق اكسبو. والفريق كله طبعا. بالنسبه حق فريق اكسبو، لولا فريق اكسبو ومحمد كمال احنا هذا كلها كانت في المخزن، ما حد ولا حد مهتم فيها. يعني انا واخبار اخواني يعني الحرفيين واللي عندهم انتيك والامور هذه، فلولا هذا الفريق اللي ظهر أكيد احنا هذه كلها كانت منسيه. فنشكرهم مره اخرى. بالنسبه للمعرض، امس كان نهايه المعرض، ليلتنا امس كانت نهايه المعرض، وكان عرس خليجي بمعنى الكلمه. كانت الدول المشاركه الخليجيه معنا امس السعوديه والبحرين وقطر والامارات وعمان، بالاضافه الى فريقنا. كان عرس بمعنى الكلمه، يعني تشوف التآلف، تشوف الود اللي بينهم، تشوف الحب، تبادل الخبرات حقيقه. يعني بالنسبه لك تبادل الخبرات نقطه جيده ذكرتيها. احنا في الكويت لما اشتركنا الحين في المعرض هذا، اشتركنا تقريبا 130 عضو، كل واحد ذو حرفه مختلفه وانتيك معين. نعم. بعض الحرف افتقدناها بالكويت، مثلا حرفه الصفار افتقدناها، حرفه القفاص افتقدناها، الخواص الغواص لا الخواص لا القفاص والخواص. الخواص لا عندنا كويتي. انا ذول اللي ما عندنا، اللي ما في بالكويت منهم، فاضطرينا ان نجيب من السعوديه، المملكه العربيه السعوديه، يبنى واحد للصفار ويبنى واحد للقفاص، واثنين شاركوا ايضا من الامارات، شاركوا معنا في مهنه القلافه والخواصه. كانوا يدربون بعد وكانوا يدربون جيدة. يعني استغلينا الفرصه هذه بانهم يدربون الشباب الكويتيين اللي معنا، حتى في المرات القادمه يستخدمونها. يعني ما نبي نخلي مجال ان ما نستخدمها. وكانوا ما شاء الله يعني شاركونا العديد، مشكورين يعني كل الهيئات وكل المشاركين من الوزراء ومن السفراء. يعني كل السفراء تقريبا شاركوا معنا، من البحرين، من السعوديه، من قطر، من الامارات، من عمان، كلهم كانوا موجودين على مدى الايام اللي فاتت. حلو. هذا كلمنا عن التحفه الجميله اللي عندك. هذا يبي له قصه طويله، هذا يبي له بالمختصر لان ما عندنا. هذا من الرحاله ماكس رايش. هذا الرحاله يا الكويت، هو مع المرافق ماله، هو نمساوي ماكس رايش، والمرافق وياه رولف هيكر الماني. لفوا الدول كلها وصلوا من السعوديه للكويت. نعم. هذا الرحاله شو يقول عن الكويت؟ سنه 52 سوى كتاب الحين موجود، يعني سواه 57 وطبعوه بالكويت سنه 2000. يقول عن الكويت كلام يعني اذا تقراه انت راح تعتز في نفسك. يعني من الكلام اللي يقوله، طبعا هو نزل ضيف عند الشيخ فهد السالم رحمه الله عليه. من الكلام اللي يقوله، يقول الكويت بالنسبه للدول زهره في رمال العرب. هذه وصف حق الكويت. ما شاء الله. من الكلمات اللي يقولها عن الكويت، يقول الكويت ما كان يحتاجون قفل. ليش ما يحتاجون قفل؟ بالمحلات ما يبيعون قفل. يقول للامان اللي موجود فيها من 52. هذا كلامه في الكتاب، هو ذاكره. ايضا من الشغلات اللي يقولها، يقول انا كل ما ادخل بلد يودوني للمدارس اشوف الطلبه والمدارس. كنت اجاملهم لما يسالوني اقول لهم ايه ممتاز. حتى دخلت الكويت فانبهرت، هذا نص كلامه. فانبهرت لنوعيه المدارس وللطلبه، شغف الطلبه للدراسه. نعم. وطريقه التعليم فيها، فاحسست بفخر اني انا في بلد مثل هذا الكويت. نعم. ذكر العديد، يعني ذكر عن مجله اليقظه. راح مجله اليقظه قال هذه روح الصحافه الكويتيه تغطي الدول العربيه كلها، يعني باحترامي لكل الدول يعني. نعم. بس يقول انا بالكويت حسيت في شيء اخر. سيارتي اللي هي فيها سياره طبعا فان، هي فولكس فاجن فان، يقول ما فتحتها في اي دوله في العالم للزوار، ولكن في الكويت فتحتها 40 مره للزوار لحبي لهذا الشعب. نعم. حلو. عموما الاستاذ محمد مهدي الرضوي عضو فريق اكسبو 965، الله يعطيك الصحه والعافيه، وان شاء الله تكون لنا لقاءات اخرى نتعرف اكثر واكثر على هذا التراث الكويتي اللي كلنا نعتز فيه. الله يعطيك الصحه والعافيه. الله يعافيك. الله. الشكر موصول لكم مشاهدينا على حسن المتابعه، نشوفكم ان شاء الله الاسبوع المقبل من اسواق المباركيه براحه بن بحر يا منال. شكرا سعد، شكرا نجيب، شكرا مخرجينا، شكرا مشاهدينا الكرام. نطرونا الاسبوع الجاي بحلقه جديده، نشوفكم على خير، مع السلامه. الحمام لك عند الضيبة يا سيدي،
وعين المهالك وتغريد الحمام يا أسري في الهوى ذبنا وانا احبك يا سلام يا مون يدي يا سلا خاطري وانا احبك يا سلام يشيل جفا ليش تهجرني وانا احبك يا سلام يا مون يدي يا سلا خاطري وانا احبك يا سلام سلام ليش تهجرني وانا احبك يا سلام يترنم على البانة عشي القمر الرضا على غصن السلام يترنم على البانة عشي القمر الرضا على غصن السلام ذكرني بأحبابي والله بأصحابي